سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم دار جديد ان شاء الله البنات. بغيت نوريكم هاد الجليلبه هادي اللي كملتها. شوفوا هنايا خدمتها بالحصيره، زوقتها بالرباطي في الجناب. كنتمنى تعجبكم. شوفوا كيفاش جات. هنا درت لها الحصيرة بجوج غرزات لتحت البنات، حتى لتحت مخزانيه، الفصاله مخزانيه هذه. شوف وهنا البنات راهي دايرة لها قفيطين بالضرس الرقيق، الفتحة ديالو غير هنا حد هنايا صافي، يعني ماشي هابطة لتحت، غير الطوق اللي تحل. شوفوا هنايا الضريس الصغير كيفاش جا بالحبكه. شوف نتمنى يعجبكم. هنا البنات عندي الرانده في الكميمات، درس الرانده هانتوما. شوف اللون نفس اللون الفوق والتحت. هنا البنات راه الضريس في القفيطين حتى هو ضريس ديال واحد بجوج البنات في صاله مخزانيه. الصراحة جات غزاله هاد الجلابه هادي، كنتمنى تعجبكم. نتوما عاود تشوفوا الكميم. شو الكميم هنايا البنات 9 الغرزات. شوفوا كيفاش جا، والملاقيه من الجناب هانتوما كيفاش كتبان لكم، كلها ملاقياها. نتوما بغيت نوريكم كلشي. ها هو الكميم الاخر حتى هو غنوريه لكم. وبالصحه والراحة للكليانه ديالي. هانتوما شفتوها. هنا البنات راه درت ليه الرباطي، هانتوما تشوفوا الطرز كيفاش جا. نتمنى تعجبكم وتخليو لي الاراء ديالكم كيفاش جات هاد الخديمه هذه. شو كيفاش كتبان لكم دوره العنق حتى هي كلها بالضريس. القب راه كيبان لكم حتى هو صغير وكله بالضريس مفيني. ها نتوما كتشوفوا كيفاش ال finition، يعني شي حاجة اللي هي غزاله الصراحة. بالصحة ديال الصحة والراحة لل cliente ديالي، تلبسها بالصحة. وحد هنا انا كنقول لكم ردوا ليا كيفاش جاتكم هاد الجلابه هادي، وإلا عجباتكم خليو ليا في التعاليق. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.